دونك انا توا هاك السيرين قاعده توا تخدم. شفتوا ولا علاش تخدم؟ اغزروا لي تي هكا تي اش معناها اكتيفي معناها هكا ديجا قاعد لي هكا ديجا بون توا من يرفليشي. اي لا هو قاعد توا في الديماراج مازال في الديماراج تو بعد مده يولي عادي. ثلاث السيرين باهي ما عندها وقت معين هيك. باهي تبعوا معي الولاد. دونك انا باش نعمل ديزاكتيفاسيون باش ننزل على اف 2 نحط 0 0 0 1 كود ماستر نقول له اوكي. دونك نورمالمون توليدي دونك هيك تعاود كل شيء من الاول. باش نعاود كل شيء من الاول. باهي في الكام تاعي هنا مثلا عندي تي 1 و تي 2 قال لي راهم اوفرت هما ديجا كيشعلوا شفتوهم ولا؟ دونك بالنسبه لنا سون دو زونتري اوفرت. باهي انا باش نبدا تو بالاكتيفاسيون وديزاكتيفاسيون. شوفوا الولاد بالنسبه للليب نجموا نعملوها تروا فاسون. يا اما بالكلافي نمشي نعمل 0 0 0 1 ندخل بالكود ماستر نقول له اوكي ونهبط لهنا اوبسيون ارمومون ديزارمومون نمشي عاد نقول له اوكي والدي هذه ريتوها ولا نردها تي حطوا لها تي حطها تي توتال ونقول له اوكي. هو قال لي هكا لي زونتري سون اوفير نقول له ما يسالش اكتيفي ترى هكا تي. هو علاش يقول لي راهو تي باش يقول لي راه السيرين اذا كان عندك سيرين راهي مش طايت واضح ولا؟ باهي باش تعمل ديزارمومون كيف ندخل نفس الكود كود ماستر ولا تاع مولى الدار نعمل اوكي اوبسيون ارمومون ديزارمومون ترجعها دي دي نردها تي الكلافي هذا الرتوش نتاعو صافا اوبسيون ارمومون ديزارمومون تي نردها دي ريتو هذا يكنوتي في ساعه ولا هكا معناها راهو ارمي اغزروا لي تو هاكا يدي اغزر تو واش عندك يعني يقول لك راهو في الهستوريك نتاعك عندك سيرين راهي تقبل دونك هيك باش تنجم تنحيه كيف نورمالمون انا الكلافي نتاعي مش باش نحي هذا راهو ها واش نجم نعمل نمشي جيستيون دولار ونعمل روزيت ميموار دولار ثالثة ماشي عاد نعمل اوكي ونخرج. نورمالمون هذه تدفع داكوردو. باهي ثم فاسون ثانية هي بار سيناريو. اش معناها نصنع بار سيناريو؟ ريت التوش هذوما ولا اف 1 اف 2 هي اول ما تجي من الدار عندك يقول لك هذايا يعمل ارمومون ريت يعمل ارمومون هاك السلام طايح هكا تي والاف 2 تعمل ديزارمومون. في الكام تاعنا احنا عندنا دي وحده رتوها ولا يقول لك راه عندي بارتيسيون وحده عندي ان سول بارتيسيون دونك نورمالمون يكونوا عندك زوز. هو في النورمال احنا اش قلنا هذوما زوز بيريمتريك على الشباب واحده على الشباك واحده على الباب وهذوما زوز بوليمتريك وسط الدار من الاخر دونك نورمالمون يكون عندي دو بارتيسيون. باهي قلنا دونك خليو السيناريو على شيء خاطر هذا سي موديفيابل نجم نبدل فيه. الطريقه الثالثه هي كوني نجم نستعمل التليفون ناخذ لاباري تليفونيك نتاعي نطلب النيميرو نتاع السونترال اش كونديسيون تكون هي برونشي نطلبها يجيني هو ريبوندور من الريبوندور يقول لي اش تحب تعمل انت بالضبط شنو لاكسيون يقول لي مثلا انزل على التوش 6 مثلا بور اكتيفي نزل على 6 هو يكتيفي ديريكتومون بالطبيعه يقول لي انزل على التوش من هنا على الواحد معناها على التليفون نولي نستعمل التليفون مثلا نستعمل الويد مثلا يقول لي انزل على الويد ننزل على الويد وهو صورة اكتيفي. هذه تسمى اديسونس. تبدا انت مثلا في البيرو نتاعك في الخدمه قاعد في البيرو مثلا في وسط البلاد تطلب السونترال نتاعك تنجم تاكتيفيها وتنجم تزاكتيفيها اديسونس. هذه تروازيام بوسيبيليتي. البوسيبيليتي الاولى متفاهمين فيها كود ماستر 001 اوبسيون ارمومون ديزارمومون هذه ما عادش تسالني عليها حتى واحد اوكي اوبسيون ارمومون ديزارمومون يا اما تعمل ارمومون يا اما تعمل ديزارمومون واضح؟ باهي نخرجوا منها. البوسيبيليتي الثانية جي ولا تي؟ البوسيبيليتي الثانية هي بالسيناريو. يغزروا معي تبعوا معي الولاد. ناخذ كود ماستر كود تكنيك اللي هو 49 اوكي نمشي لهنا
armement scénario. وينو armement scénario. armement scénario ريتوهم ولا نعمل اوكي. نجي لهنا partition. Sur partition. partition 1 نقول له راهي Total. كيف باهي. partition 2 Total. نقول له total. Le total. واضح. نرجع تو. partition 3 و 4 ما احناش عاملينه. سيناريو 1 هذا سيناريو 1 بشويه عاد. باهي. السيناريو شبيش في سيناريو 3 اش قاعد نعمل هنا؟ ولادي خليني نركز هذيك من ربي. سيناريو 1 دونك شوي بارتيسيون 1 توتال و بارتيسيون 2 توتال. نرجع توا نمشي سيناريو 2. سيناريو 2 نقول له partition 1 désarmé ou partition 2 désarmé. Bien. Donc on dit deux scénarios. Scénario 1 باش نعمل armement تاع deux partitions و scénario 2 باش نعمل désarmement تاع deux partitions. فواحد يقول لك عندك تولي عندك اغزر لي الفاسون هذه فواحد يولي عندك دي واحده مش يولي عندك دو دي الاولى ديزارمي للبارتيسيون 1 والدي الثانيه ديزارمي للبارتيسيون 2. باهي توا باش نقول له شنو هما لي توش اللي انا نستعملها من الكلافيي باش نجم نعمل بهم السيناريو. دونك نخرج من الارممون سيناريو ونمشي الكلافيي. كلافيي شوا ديسبوزيتيف. بون انت باش تقول له راني انا باش نستعمل لي توش هذوما نتاع الكلافي 1 ولا 2 ولا 3 ولا 4. دونك انا بالنسبه لي انا تو في الكا 0 1. دونك نمشي لهنا بارتيسيون يلزمني نكوشي 1 ونكوشي 2. ريتو هذه ولا كحله هيك فيها دياز نكوشي 2. نقول له راهو عندي 2 بارتيسيون. نقول له اوكي. بعد نمشي لوطا ومش نعمل الشوا نتاع لي ماكرو لي فيش هذوما فونكسيون. باهي نرجع نقول له اف 1 التيب نتاعها ارمومون ديزارمومون تابع سيناريو 1. نقول له اوكي. نرجع للاف 2 التيب نتاعها ارمومون ديزارمومون تابع سيناريو 2. اوكي. باهي نخرج توا نقول له اوكي. يعاود يقرا لي بارامتر نتاعو. باش يعاود يقرا البارامتر نتاعو. سجل اللي عملناه تو. يسجل اللي عملناه باش يعاود يقرا من اول جديد. دونك اغزروا لي تو اش عندنا تو دي اش معناها دي معناها بارتيسيون 1 ديزارمي و بارتيسيون 2 ديزارمي على حسب السيناريو اللي عملته انا. كيف ننزل على الاف 1 شو يصير؟ هذه تولي تي وهذه تولي دي. دونك ننزل على اف 1 ونجرب باسكو البروغرام تاعي مريقل ولا لا. قال لي راهو لي زون هذوما ماهمش بري. نقول له اوكي. باهي ولا تي ولا باهي. كيف ننزل تو على اف 2 يرجع دي. باهي يقول لي يطلبني في الكود نرجع دي. دونك هنا استعملت لي ماكرو واستعملت لي سيناريو باش نعمل ارمومون وديزارمومون. داكوردو. باهي دونك احنا عملنا سوا قلنا بالكود اوبسيون ارمومون ديزارمومون والا بالسيناريو. الاغلبيه في لي كا نخدموها بافيك لي سيناريو. داكوردو. باهي نجيو توا لي زون باش نعملو بروغرام نتاع لي زون نتاعنا كيما عملنا المره اللي فاتت. هاي سيدي نجي لهنا شو الزون؟ زون هاي سيدي تي 01 دونك نمشي بارتيسيون. بارتيسيون هاي سيدي بارتيسيون 1 نقول له اوكي. التيب نقول له راهي وحده روتاردي. اوكي. والتيرمينيزون نقول له راهي انسي ملاقي. زون 2 بارتيسيون 1 اوكي. التيب انستانتاني والتيرمينيزون نقول له راهي انسي. باهي نخرج توا تي 03
بارتيسيون هي تابع هذا قلنا فوليمتريك ولا هذا بيريمتريك دونك ما عادش بارتيسيون 1 دونك نفسخ بهذه يمشي عاد يمشي علاش واش بارتيسيون 2 نرجعها بارتيسيون 2 نقول له اوكي واضح بعد تيب نقول له راهي انستونتاني والكابلاج نتاعها نقول له راهي ان سي نرجع توا تي 04 بارتيسيون كيف كيف 2 نحطو 2 اوكي والتيب سي انستونتاني والترمينيزون انسي ان سي باهي 5 توا قاعدة اي لا ما عندناش صحيح احنا ما عندناش لكن يلزمني بروغراميها هي قاعدة شنو هي؟ قاعدة اوفير ولا؟ دونك يلزمني نقول له راهي ان او نمشي لهنا ما يهمنيش فيها هنا نقول له ديريكتومون ان او هكا تيرمينيزون ان او هكا البارتيسيون تحب تعمل بارتيسيون نقول له لا 1 لا 2 ايش تابع لا 1 لا 2 تيب والبارتيسيون ما يهمنيش فيها لا 1 لا 2 نفس الخوان نقول له اوكي باهي نخرجوا توا ونمشيو للبارتيسيون كيما بعد عملنا بروغرام تاع الزون نعملوا البارتيسيون وين هو البارتيسيون؟ تايمر بارتيسيون دونك البارتيسيون 1 نجم نسميها ديسكريبسيون ونجم نسمي نكتب الكلافي نتاعي كيما التليفون نحط بارتيسيون 1 نحطها مثلا بيريمتريك واضح نقول له اوكي واضح بعد البارتيسيون 1 فيها طون دو روتار ولا؟ فيها طون دو روتار علاش؟ خاطر عندي ان كابتور اللي انا بروغراميتو روتاردي وهو تابع البارتيسيون 1 البارتيسيون 2 لي دو كابتور سون انستونتاني ما تسحقش طون دو روتار ودون دو سورتي ما تسحقش دونك نجي لهنا الطون دو سورتي نقول له راهي مثلا سوا ديزون هذاك ما يحبش يمشي 10 مينوت بون هكا ما حبش يمشي انا نورمالمون نعمل هكا ونحط الفيشي نحط الشيفر نتاعي ونقول له اوكي هو حط 30 سكوند نقول له اوكي الطون دو سورتي كيف كيف دونطري لا هو بدونطري ودو سورتي هذا دونطري نقول نعمل كيما هكا كيف كيف ونبدل داكور دو الكلابي هذا ما عادش تخدم تو نحول بوست اخرى هذا الكلابي هذا هي لازمني نبدل عاد تصرف كل شيء باهي نمشي بارتيسيون 2 كيف كيف نسميها اوكي الطون دونطري ودونسي ما نسموش خاطر عاد زايد حتى كانوا مش موجودين ما يقلقنيش خاطر هذوما زوز دون زوز ماهمش روتاردي اي زوز انستونتاني ونخرج باهي احنا عملنا واحدة روتاردي في هذوما عملنا واحدة روتاردي واحدة تابعين الزوز البارتيسيون ليه البروغراماسيون تاعك عملتهم كل روتاردي لا عملت هذه انستونتاني وهذه انستونتاني وهذه انستونتاني وهيك روتاردي واحدة مرة روتاردي اللي هي انا في البروغراماسيون كل عملتهم روتاردي كلهم بدل لا اغزر لي هذه مثلا قلنا تابع الشباك وهذه تابع الشباك دونك اللي باش يدخل من الباب من الشباك راهو انتليجيون ماهوش باش يدخل باش دونك لازم ديريكتومون السينيال يكون مريقل باهي جينا هذه قلنا هذه مثلا موجوده في الصالون باهي هذه باش نحطها انستونتاني علاش اللي يدخل من الشباك نتاع الصالون كسر الباب وكابتيه ديريكتومون ديتكتور يلزم السينيال يكون ايميديا باش السيران تقوم تعيط روتاردي اش معناها روتاردي معناها راهو ابري ان سيرتان طون مثلا علاش نستعملها مثلا انا مول الدار كيف ندخل نحل الباب لونطري باغ اكزومبل لازم توصل باش تكتب يلزمني يعطيني الوقت انا باش نمشي نديزاكتيفي سيستم اذا كان انا نفوت الوقت هذاك السيران تعيط اذا كان ما يعطينيش الوقت نولي انا مول الدار نحل الشباك اذا كان هي انستونتاني تولي تعيط ديريكتومون انا مول الدار دونك يلزمني اوبليغاتوارمون لونطري هيك اللي تجي على الباب نتاع الدار نحطها روتاردي مفهوم الفكره ولا؟ اي باهي توا نجيو توا اش قلنا اللي عملناه المره اللي فاتت تيست دو مارش هذا تيست دو مارش باهي عندنا اشكاليه في هذوما لا مش اشكاليه هذوما نتاع لي كونتاكت ماغنيتيك لازم نسكرها باش نجم نثبتهم دونك نعمل هكا نسكر الكونتاكت عباره فوالا عباره كونتاكت باش يعرف اللي هو عبارة عندي كونتاكت كيف تصير
دونك نسكر الكونتاكت ال 1 و ال 2. هاي سيدي نعمل تيست دو مونج نتاعي. تي 1 هذا هو منهم تي 1، ركزوا معي. هذا تي 1 هذا هو. دونك نحي الكونتاكت واضح ولا؟ دونك لي بيان برونشي تي 2. انا عطاش عملت انا حليت الكونتاكت معناها عباره عديت من قدام. اي واضح ولا؟ نجيو الثاني تو. الثاني هي ال 2 عداه. تي 3 خذاها محلوله. ركزوا معي تي 3 فيها غلطه، سوا كو الكابل فيه مشكله. تي 3 خذاها محلوله ديريكتومون. دونك تي 3 هذه تي 4 تي 4 تي 3 اللي هذه فيها مشكله. دونك لازم نثبتوها. الكابل. اي في الكابل فيه مشكله. هذه خدمتي الامس. هي خدمتي صحيح، لازمني انا نثبت الخيط. اما ماكش رقد بها، قلت لكم راه فيها مشكله. اي ديفو الخيط سير. خيط مش برونشمون، ديفو في الخيط. دونك لازم يكون الخيط هذا مش مريقل مثلا، والا الخيط هذا مش مريقل. دونك نجم بالكونتينيتي بالملتي متر نجم نطلع الديفو وين بالضبط. اما هذا تيست ماش واضح. كيفاش تو نحبوا نعرفوا ولا احنا تو خدمتنا مريقله بشويه عاد بشويه عاد. هذاك عملت انا تو مش كل شيء مريقل ولا؟ تو مريقله. ما نورمالمون كي تحل انت هكا تعرف اللي هو مريقل. انا توا لي زون نتاعي مريقل. واضح. لي بارتيسيون السيناريو اللي عملتهم جربتهم قدامكم ما مشاو هكا ولا؟ ما زاد لي سيري. باهي هاي سيدي انا عندي مشكله في التي 3 هكا ولا؟ كي باش نعمل ارمومون مش يقول لي راهو التي 3 راه فيها مشكله. باهي دوكا واش باش نعملها؟ باش نحطها ان او باش نبدلها. نمشي للزون. راهو ما عنديش حق نعملها ان او. اما انا باش نعملها ان او بالعاني خاطر انا باش بوليفيتي. هذا واش باش نضيع شو. دونك نحط هنا ان او. اوكي سكرنا. هاي سيدي باهي. اون فوا كملنا لي زون نمشي. هاي سيدي السورتي نتاعي هادي. دونك يقول لي عندك سورتي رولي اللي هي هذه انا ما استعملتهاش. عندك سورتي 1 وعندك سورتي 2. انا هي منهم سورتي 1 وانا هي منهم سورتي 2. احنا الاو سي 1 عملنا او سي 1 دونك سي سورتي كومبيان 1 ولا 2 دونك سورتي 1. دونك انا حاجتي بالسورتي برانشينيها في الاو سي 1 دونك سورتي 1 نجي لهنا نقول له في الاوبسيون ونحطها مونوستابل. مونوستابل كلشي كله ونقول له اوكي. لوطه بالكل طون مونوستابل ونحط الطون تاعي قداش 30 40 سكوند انسي دو سويت ونقول له اوكي. حط 20 هو ما يقلقنيش. باهي بعد ركزوا معايا. اون فوا توا عملت البارامتراج نتاعي لازمني بروغراميها السورتي. نمشي ايفينمون نقول له الارم زون. اذا كان صارت الارم زون في التي 01 اكتيفي. انا مش شويه خاطر مش فيسا فيسا. اذا كان صارت الارم زون في التي 1 نعمل اكتيفاسيون. باهي نجي لهنا نقول له اكتيفي لا سورتي نقول له اوكي. باهي كيف اذا كان عندي الارم زون في التي 02 نعمل اكتيفاسيون. سورتي 1. اذا كان 3 عملناها ان او 4 تو اكتيفاسيون سورتي 1 ونخرج نقول اوكي. باهي بور افوار لو بون فونكسيونمون كيما قلت لكم يلزم هذه تكون تشعل زرقاء ويلزم هذوما الكل مطفيين. داكوردو. باهي هنا في الكان نتاعنا قال لي تي 1 و تي 2 محلولين. وين هما؟ تي 1 و تي 2 دونك انا باش نرجع نسكرهم. هاكا يشعل زرقاء. باهي انا عندي هذه توا قاعده تشعل. السوكي غلط خاطر هي بون اكتيفي لازمني نعمل. خليها تسكت الساعه. تي 03 قال لي تي 03 محلوله مش مشكل.
ما حطينا احنا مش فيه باش مش مشكل هذا نقول لك allez donc je vais activer خاطر عندي ميموار دالارم فهمتني ولا مادام عندك ميموار دالارم دونك تقعد تعيط نمشي الميموار دالارم normalement gestion d'alarme reset mémoire d'alarme نعمل اسكيب اوكي باهي اغزروا لي توا الولاد انا تو في الكاي ديالي ما عندي حتى اونتري محلوله هكا ولا وما عنديش ميموار دالارم هاكي ما عنديش ميموار دالارم دونك السيرين وقت اللي يبدا عندي دي السيرين تعيط ولا ما تعيطش؟ حل كيما تحب هاني حليت ما تعيطش السيرين ما تعيطش هذا معناتها مول الدار في داره هذا مول الدار في داره باهي تو مول الدار مش يخرج من الدار دونك شو لازم يعمل؟ جو يمشي يعمل ارمومون نزع ارمومون باهي لي زون نتاعي محلولين ولا مسكرين؟ مسكرين ثم حتى واحد دخل انا هذوما مسكرها مانيالمون وهذه مسكرها مانيالمون وهذوما مسكرين شبابك مسكرين دونك انا باش ناخذ تي 4 اللي هي تي 4 وين هي؟ هذه باش نحلها تابعوا معايا هذه شنو انستانتاني ولا؟ هاكا غزرها سيرين ديريكتومون ولا ديكلونشي خاطر هذه انستانتاني دونك مش تقعد قداش؟ مش تقعد 20 سكوند كان تاخذ الكرونو تقعد 20 سكوند الطون اللي انا حليته دونك حتى كان سكر ما يهمنيش هي مش تقعد 20 سكوند خاطر طون مونو ستابل انا بروغراميتو مونو طون 20 سكوند طون مونو ستابل باش ترجع هي اللي انيسيال هاكي سكت نجربوا الروتار تو مش نجربوا انا ومنها من الروتار نسيت انا نجربوا حل كونتاكت حل كونتاكت ولا هاكا هذه انستانتاني هذه انستانتاني مش روتار دونك هذه الروتار دي قام تعيط ولا؟ باهي سكر هذا ارجع سكر هاي سيدي حل استنى تطفى قبل ثم شوفكم عندي في الميموار لهنا عندي كوني 2 تي 2 تي 4 زوز انستانتاني لازمني نفسخ الميموار دونك هاكي سكتت باهي بشوي قبل ما نجربوا الروتار دي باش ما ندخلوش بعضنا هناش عندي ارمومون دونك نعمل ديزارمومون نقول له اوكي ماستر نمشي كود ماستر خاطر هنا عنده في الهيستوريك ريت ولا يقول لي راه هذوما حلوا قبل دونك ندخل 0 0 0 اوكي جيستيون دالارم ريزيت ميموار دالارم نعمل سكيب لازم هذا يطفى باش حتى كي تبدا دي السيرين ما تعيطش خاطر اذا كان عندي ميموار دالارم حتى ساعه تبدا دي السيرين تبدا تعيط وحدها علاش خاطر هي في الميموار دالارم تحب تذكرك اللي راهو السيرين عيطت اون فا تيستي مثلا توا اللي هو الروتاردي دونك نعمل ارمومون ومش نحلو اللي هو هذا حليت ولا هاك السيرين ما عيطتش دونك خلي الوقت احسبوا بالوقت قداش 20 ثانيه 20 ثانيه نورمالمون باش يوصل مول الدار اي فوالا الطون هذاك اذا كان انت ما ديزاكتيفيتش السيرين مش تعيط اذا كان انا عيطت لكن ابري ان ساتان طون واضحه الفكره واضحه تو ديزاكتيفي دونك انا تو باش نسكر هذايا هيك مش تسكت وحدها وانا جو دوا ديزاكتيفي سونترال دالارم نتاعي باهي دونك نعمل اف 2 نحط زيرو نتاعي اوكي ديدي واضحه فهمتوا الفونكسيونمون توا فهمتوا اونتري انستانتاني اونتري روتاردي يلا حاولوا